السلام عليكم خاوتنا، معكم رفيق بورتيا plombier. Bon، الحاجة الاولى اللي نبداوها هي ب la sécurité قبل الخدمة بكلش. هاي ليك l'aération، ومن بعد هاي الخدمة ديالنا. الغاز دخلناه بال 22، عندنا robinet à main، هاي ليك تفتح وتغلق à l'aise. راح يكمل منا عندنا ال manche à bouteilles، ومن بعد عندنا هنا ال chauffage، voilà تاع هنايا. Bon، هنايا ما درناش raccord coude commercial، هنا ما عندناش coude. هذه هنايا درنا شوية طويلة شويه، عمرناها برمل، سانترينا الاولى، deuxième خلينا فيها رمل وسانتريناها، و bien sûr نحينا رمل. هذه هي الخدمه. هاي ليك رحنا بلا بال cintrage toujours. Bon، هاي تي chaudin و تي كول و dernier. ها les cuisinières هنا، cuisinière، la cuisine meublée، c'est bon، fini. Bon، جوزناها منا و bien sûr تكمل بالنحاس، وعندنا l'accordéon. هذه هي خاوتنا، وربي يوفق جميع ال plombiers، والسلام عليكم. La date تاع اليوم رانا le 5 مارس، هذه هي le 5 مارس. ربي يوفقنا، السلام عليكم.